واحد اسمه هل تعلم ولا شو اسمه هل تعلم؟ واحد بوز بوز. هيني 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 شايف؟ يا رب الاحمر انا. اقسم بالله العظيم. الاحمر. رب العرش العظيم لو انك بالاردن بتسب بالمسبات هاي بالواقع بالشارع، بالشارع هون الا طخك بجروح يا منيك يا رخيص، يا منيك يا رخيص، واشخ عليك. تسب علينا يا اخو شرميط، ولك ولك مين انت؟ ولك ولك مين انت؟ ولك يا كلب يا شحاد، مين انت؟ كل واحد فتح بث لقى عنده 50، كل واحد فتح بث لقى عنده 50 مشاهدة بده يصير يهيط. ولكم نحن اول ما دخلنا ال party star ما كان ولا مخلوق يا حبيبي. لا تزعل منا، ترى نحن مش غلطانين يعني. دائما الناس بتقول لك الاردنيين بيعملوا مشاكل، لا نحن ما بنعمل مشاكل. انا صاحب النوم القى واحد بسبع الاردنيين وبسبع النشمي وبسبع الكار وعبرنس اسكت؟ لا طبعا. نشمي معلش معلش، نحن اول ما دخلنا ال party ما كان ولا مخلوق يعرف البروكلي من الروبيان. اول ما انفتح بثوث خضار انا والنشمي وفوكس وكلاس، اول اربعة بالبرنامج. هسه صار جلاد خضار، اسطورة خضار، طلع عنده البث، صار عنده البث 50 مشاهد. اقسم بالله العظيم يا زلمة بفتح بطلع الناس يعني، طلع انا صرت افتح تليفون هيك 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 افتح اطلع. طب يا الله هذا الفاتح جلد خضار والتبات من عندي، طب ما انت كنت تشتري عندي خضار. كلهم هيك يا رجل، والله كلهم هيك. عارف شو اللي عم بيصير؟ عارف شو اللي عم بيصير بالبرنامج؟